ماشي هذا مزيود في بيروت، مدفون هنا. تونس، تونسي هذا جزائري، décédé accidentellement. زعما يكون شي مغربي هنايا. خويا المغربي، اختي المغربيه، السلام عليكم. اليوم غادي نمشيو، صراحة اول مرة غادي نمشي لواحد المسجد قريب هنايا. كاين المسجد اللي معروف كبير، بعيد واحد 25 كيلومتر على هنا، ديما كنمشي ليه بالطوموبيل. هذا قريب ولكن صغير بزاف، حيت هو غادي للمقبره ديال تواركه. كان قال لي عليه واحد السيد، مبقيتش عاقل على الجنسية ديالو، ما هذاك اوزباكستان ولا شي حاجة هكا، حيت هو ساكن حداه. قال لي المشكل ديالو هو انه صغير بزاف وما عندكش فين stationner، donc عمر ما مشيت ليه. اليوم الجمعة، نشوفوا كيفاش كيكون بالجمعة، ناخذ فكرة. L'autoroute الضو حمر هذا شفتو نشرنا هنايا، ست سطيات بزاف. كون صحابنا كدرناها من الصباح. هنا كاين واحد السوق بازار كيكون في ال week-end بزاف، حتى دابا راه حاطين فيه ها هو، ولكن ما غنوقفوش فيه حيت خصنا نمشيو للجامع. غادي نديرو ليه واحد المجيه ديالو بوحدو. نديرو ليه المجيه ديالو بوحدو. ها هو الشيء هذا بازار، هاي الناس كاملة كتحط هنا. يقدروا يبانو فيه شي تويشيات، كلشي، اي حاجة تخيلها فيه. بزاف الشراف كيجيو ليه الشراف بزاف. شوف شحال طالع شي كيجيو كريريساتهم. هاي الدخلة ديالو، شوف شوف. كلشي. شوف اي حاجة تخيل، السديات، حوايج. هنا سيدي كاينه هاد الحيط هذا كامل اللي كيبان لكم هنا، واللي غنمشيو جنبو. هاد الحيط هذا ديال مقبره، الحيط كله زعما مقبره كبيرة بزاف كاينه هنايا، شاد هادشي كامل. الجامع جا في الراس وهو صغيور، ومقبره ديال المسلمين. اول مرة غنشوفها، اول مرة ندخل ليها، حيت ما كانش في خباري اصلا. هادي انا داخل ليها، واحد السيد بولوني كنعرفو دفن الوالد ديالو في هادي. زعما باش تدفن شي واحد من عائلتك في هادي يعني راه شي حاجة. كنظن ان الثمن اصلا زايد، ماشي اي واحد ساكن في المدينة يقدر يدفن الاهل ديالو هنا. وباه كان قال ليه بغيت ندفن هنا، وهو عنده الامكانيات اذا ندفنو هنايا في هذه البلاصة. اذا ما دخلت لي انا في ديك المناسبة، جيت نشوفو نهار الدفين. ماشي بحالنا هما واحد كيموت دابا وكيدفنوه بال rendez-vous على سيمانه. حنا راه متي مع الظهر يدفنوك مع العصر. ها هي ماشي مقفول. عندها دخله اخرى من هنايا، وهنا الورد كيبيعوه في. ها هي مازال ندخلو لهذا، ما بغيناش نتعطلو على الجامع. ماشي علاش قال لي ما عندكش فين توقف، هنا كامل péage وعامر اصلا كامل. هاد الحيط كله. ها هو الحيط ديالو، هو هذا المقبرة ديالهم ديال الختان، هذه المقبرة ديالهم تما. سمعتي اش كيقيم الصلاة واقيلا. هادو اللي واقفين هنايا كاملين طالعين فوق التروطوار. ندخل. ها هو يا بسم الله. الشا يا بسم الله. هادي بلاصة الوضوء كاينة تما، بلاصة شي. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah bize yeter, o ne güzel bir dindir. Sadece Allah'a هادو les livreurs كلهم حاطين بيكالاتهم هنا، شام جايين نصليو كلهم حاطين بيكالاتهم. حنا بغينا نحطو حتى حنا هادي ما دايرينش شي حديده ديال الخطبة، شتو ما كيديرهاش بالعربية لا ب l'anglais لا والو. بسم الله. المقبرة عند الحرمة ديالها حتى هي، poteau فيه الكاميرات، شتو مع ال poteau كبير صافي. ما كاين حتى شي ريحه خايبة، ما كاينش شي. ربي اسمح لي عدويا فاش كندخل شي بلاصة ديال الوضوء ونشوف فيها شي ريحه ما كتعجبش صراحة. الدنيا نقية نقية. دايرين خيمة. ها هو الإمام، هذا هو الجامع. كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. انا البلاصة اللي شفت فاش كنت قلبت عليه في ال Maps، البلاصة اللي شفت هي هادي هنايا صغيرة، فين كاين الامام، كاين هما كيديروا ديك البلاصة كبيرة ديال الصلاة تمايا، ديك البلاصة الكبيرة. والامام من بعد دار الخطبة ديالو بالتركيه، ولكن دوا حتى بالعربية، ما كانش غا في الاول فاش يلاه دخلت سمعتو كيدوي بلغه اخرى، ولكن لا من بعد دوا بال انا حيدت الكاميرا الوقت ديال الصلاة، دايرين حصير وزايدين ديك الخيمة اللور، و كاين بلايص الصراحة. دار الخطبة ديالو، دار ال partie ديالو بالعربية حتى هي. ومن بعد قبل نمشيو نديرو واحد الجولة هنا، ومن بعد قام الصلاة عادي. غير هما واحد القضية كيديروها مختلفة علينا حنا، مع سالات صلاة الجمعة كلشي ناض بدا كيصلي ثاني واحد جوج ركعات اخرين. الامر كنلاحظوا بزاف شي واحد الجنسيات بالاخص هادو تواركه وهذا، شي ركعات كيزيدوهم في شي اوقات صراحة ما المهم لا عرف شي واحد قول لنا في les commentaires. النوافل عرفت، ولكن علاش بالضبط مباشرة مورا الظهر ديال صلاة الجمعة اللي مورا الخطبة كتكون فيها جوج ركعات مع السلام، قبل اي حاجة، قبل الاذكار اللي مورا الصلاة، قبل التسبيح، قبل اي حاجة، ناضوا الاكثرية 90% ناضوا لصقوا مع بداو كيصليو واحد جوج ركعات اخرى ديال النوافل. اللي يعرف يقول لينا. وهنا نقصوا الهضرة حيت إلينا بودنا الله يرحمها 2001، ضريح المرحوم جميل الملل الملة بيروت. الشيء هذا مزيود في بيروت، مدفون هنايا، يعني ماشي غتواركه. الله يرحمهم، الله يرحمهم. انتم السابقون ونحن اللاحقون. شوفوا الضريح هذا اللي مبني عليه شحال كبير، الزبيدي دايرين تصويرته كاع. شوف مبني، حنا ما كنبنيوش. فيليسيا هذه بولونيا هذه، ولكن مكتوب عليها شوف هذا كيفاش مبني، هذا حسن الزبيدي مبني بحقه وطريقه كاع، يعني مريمي ليديا طاهر تونس، تونسي هذا. الله يرحمهم، الله يرحم الجميع، الله يرحم جميع أموات المسلمين. يعني الحيط ديالها هو هذا، دولتنا عليه النور، الحيط ديالها هو هذا، ما كبيراش بزاف، ما كبيراش. وعلى هذيك الطوالة ديال الشجر تمايا، وديك الخيمة اللي هي اللي كانوا زايدين ديال الصلاة. مالية بزاف ديال الأسماء غير عربية ولكن غتكون مسلمة. إلينا، ماريا، ألكسندر. شي حنا مدفونين من 1945. تقبل الله منا ومنكم اليوم الجمعة. كاين الناس بزاف تما، ما غاديش نقدر ندوز من الوسط تاعي. جينا دابا ملي اكتشفت هذا، الله يقدرنا نعيش ان شاء الله كل جمعة به. صراحة الاخر البعد هو اللي كان كيديرها. السلام عليكم. السلام هو الباقي. صفراء، سبحان الله، هذا ما مكتوب عليهم والو. اللي كيكونوا دايرين الصور ديالهم. لا اله الا الله. لا اله الا الله. إن الله سريع الحساب. ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. ألكسندرا آليا. لا ماتت وهي مسلمة، وهذا الشيء اللي كيبان ليا. إن شاء الله يكون جزاؤها الجنة وجزاء كامل إن شاء الله، يا ربي يا ربي. لا تموتن إلا وأنتم مسلمون. هذا هو الباقي كيكتبوها بزاف حتى مريم هاي هو الباقي. سبحان الله سبحان الله. هادو تا هما جوج، علي وتمارا. سبحان الله. واحد كيجي يصلي ويخرج، ولكن هاد النقطة ديال كاينة مقبرة حدا الجامع. الزيارة ديال المقابر مزيانة مرة مرة صراحة، والله ما عرفتش كتضعقك شوية، كتخليك شوية هذا شوية تفكر نهايتها فين. الدنيا كتاخدنا بداكشي ديالها، كتخلينا نمشيو تاني ننساو شي امور. مرة مرة الواحد يدير واحد بحال système Windows، ولا كيقولك دير واحد ال mise à jour. حتى حنا راه خصنا mise à jour مرة مرة. هادو الدراري ديال livraison الله يسهل عليهم، تا هما الدراري ديال livraison تا هما. رضا غفار هذا جزائري عربي زلان، décédé accidentellement le 29 1943 من 43. جزائري آخر، جزائرية فريدة 1984. سبحان الله، حتى شي واحد ما كيعرفش اش من ارض غادي يموت وغادي يدفن. باش في 1984 تكون عارف راسك غادي في الجزائر، يعني غادي تدفن في بلاد بعيدة، بولندا. هادشي داك الوقت على الثلج كان كيطيح هنايا. دابا راه دابا كتبان بلاد بعيدة، من ديك الوقت راه سبحان الله. لكن ما عرفتش كيديروا التصاور ديالهم، يعني هذه سربية، لا اله الا الله محمد رسول الله، وهذا. لكن التصاور اللي دايرين يعني غير محتجبة في التصويرة ديال اللي مديور على القبر ديالها، يعني هذا الامر تا هو ما فهمتوش. واخا نقولوا هذا، ولكن واش دارت التصويره ديالها؟ ما عرفت، الله يرحم الجميع. ما عرفت، ماشي. يعقوب زعما يكون شي مغربي هنايا، قدر. ابراهيم دكتور، علاش كيكتبوا طبيب؟ يعني ابراهيم طبيب، يعني كتكون طبيب راه ولا مهندس ولا والو، راه يعني بحال شي carte visite. عزمي ابراهيم دكتور. في المقبرة راه ما بقى لا طبيب لا رئيس لا. المهم طيب الاهل اللي كيكونوا ما عرفتش. الله اعلم. مخلطين، كيبان لك القبر جديد حدا قبر قديم بزاف، يعني وقيلا في الاول ما كانش مدفين بواحد الترتيب، والله اعلم. هادو عائلة وحدة دافنينهم بثلاثة حدا بعضياتهم، عائلة وحدة. 1932 1934 1942. يلا نمشيو. يلا جا وقت. نشرب الماء ونشدو الطريق. بسم الله، هيا بينا. السلام عليكم.